راه بغرض التاثير، بغرض خلق غنسميها من الاخر خلق اتباع، باش ما نقولش قطيع بحال هذوك اللي كيقولوا الاخرين قطيع، وملي كيسبوهم كيقولوا انتم ما مخلقينش، هما يسبوا المغاربة يقولوا لهم قطيع، وملي المغاربة يردوا عليهم كيقولوا لهم يا الاخلاق، اين هي القيم، اين هي الاحترام، اين هي الافكار، نحن افكار نناقش الافكار. انت كتسب خوتك كتسميهم قطيع وتشتكي من ردود الافعال، ومن بعد كدير راسك انت متعالي، متعالي مثل الزيت فوق الماء، تدير راسك انت الفوق ابن عمي، ها فين هي الاخلاق، فين هو الافكار؟ وانا كنقلب على الافكار ما كنلقاش الافكار، والله ما لقيتش فكرة تما، كتغير التعالي والانتفاخات التنعكوزيه. ما علينا ما علينا ما علينا ما علينا معليش، ولكن شوف الناس واعرين محترمين والله العظيم، محترمين وواعرين، خاصة هذوك اللي كانوا البارح متكيين جالسين كيشادين الشاشة واسعد الشرعي ناعس فوق الفراش هكذا. شفتوا التصويره ياك؟ شفتوا الفيديو؟ اسعد الشرعي يا ابن عمي تمطق ليا، تمطق في بيت النعاس، في بيت الطاعة. اسعد الشرعي تمطق في بيت الطاعة، شهريار في يامو، هارون الرشيد والاتباع جالسين تما كينشوا عليه باش ما يسخنش مسكين، باش يديروا له شوية ديال النسيم العليل، وكيشكيو له كيبركوا له وكيشكيو له، وقد قال فلان وقد قال فلان وقد سبني فلان وهو كيتمطق هكا. شوف انا لن اغضب لكم، غادي نزيد نشجعكم على هاد الادوار الواعره اللي كديروا، الوصفات ديال هارون الرشيد وما داروهاش. البرنوصي من هنا، البرنوصي انا المهم ديك السمية عندي لا حول ولا قوة الا بالله، كنحشم نجبدها لان في هذاك الجذر ديال برناسا وبرنيسو تبرنيسا، ولكن يبدو انك انت مبرنس ماشي مبرنس، خصك تكون مبرنسا ازغدود نقردود، يجب ان تكون اسم فاعل مبرنس ماشي مبرنس، ماشي اسم مفعول، لانه البارح كنت مفعول بك ابن عمي ابي لا كنت هكذا. ماذا قال؟ ثم قال ماذا ابن عمي؟ هذا ال live هذا خصو يتسجل لانه غيبقى التاريخ، من افضل اللايفات اللي غنديرها في التاريخ الحياة ديالي هو هذا. اسمع، قال لك اسيدي اللي بغى يدافع على الوطنية والاوطان وكذا وكذا يمشي لتويتر، ما يبقاش في تيك توك. واش كدير انت في تيك توك اسعد الشرعي؟ ماذا تفعل في تيك توك؟ انت بتعمل ايه في تيك توك؟ لما انت يا ابن عمي شايف ان تويتر هو اللي بيسقط دول، روح لتويتر ويسقط الدول. اش من دولة غتسقط؟ اليمن سقطوها، طيحتوا اليمن، خرجتي على بلادك اسعد الشرعي انت واللي معاك واللي بحالك يا روح امك. عاوز تسقط الدول في تويتر؟ وجه التصله ديال التواصل ديال الجدر ديال النوافذ ديال الابواب ديال روح امك للتيك توك. ايه انا نقول لك علاش حنا نديروا تيك توك. حنا رانا نديروا تيك توك لان بحال كاين في تيك توك، وما نخليوش المسافات الفارغة والمساحات الفارغة، لان لو كان خلينا لك المساحة فارغة يا متكتك كنت غتبورد وتلعب. دابا خلينا لك واحد 10 ولا 15 ولا 30 واحد تمطق عليهم في الفراش وسكت، وخليهم ينشنشوا عليك ويجيبوا لك العنب والبنان وكذا. شهريار لقيتي الصناطيح القناطيح، ايوا تتبورد مع راسك، ولكن ماشي مع المغاربة. اذا جاوبنا على السؤال اسعد الشرعي، اذا كان التيك توك هو المناخ تاع الوطنية، وهذا عفوا تويتر هو ديال الوطنية والوطنيين والسياسيين، ماذا تفعل انت هنا؟ بغيتي نخليوها لك في الدنيا؟ لا، راه دخلنا لها تيك توك هذا لان خصنا نقولوا الراي ديالنا ونسجلوا المواقف نتاعنا، لان التيك توك فيها الناس كتستهلك المادة التواصليه، فهمتي؟ ودابا انت راك واحد المادة من المواد اللي عالجناها قبل ذلك، راه شدينا في بونيف. باش شي وحدين دابا كيقولوا لي سعيد لا علاش كتشد في الشرعي؟ ملي كنت كنشد في بونيف ما قلتوليش علاش كتشد في بونيف؟ كان عاجبكم الحال؟ كان عاجبكم الحال ملي كنت شاد في بونيف واحد 10 ايام ولا 15 يوم؟ علاش ما قلتوليش سعيد ابتعد؟ لماذا لم تقولوا لي سعيد برنوس ابتعد؟ ملي شديت في كادر واحد 3 ايام ولا 4 ايام لماذا لم تقولوا لي ابتعد يا سعيد على كادر؟ دابا جات الاسعد الشرعي كتقولوا لي ابتعد، انا ما نبعدش، لن ابتعد، غادي نبقى وغادي نقول له برافو ما دام يلعب الدور نتاع شهريار يا شهريار، يتمطق عليكم ويمشي يصلي 40 دقيقة ويخليكم تدابزوا، غادي نزيد نشجعوا. وانتم غادي نقول لكم هكذا هي البطولة، هكذا هي الرجولة. بقاو تشكموا له وتشكيو عليه وتدابزوا على ودو، تدابزوا مع خوتكم على ودو، no problème، خذوا راحتكم، ما نبقاش نتعصب انا، والله ما نتعصب. نزيدكم حاجة، غندير عليكم مسرحية اسميها القرعي. شي واحد واجد الشخصيات، الاحداث، ديروا المون، تطور، الصراع، كذا، فهمتي كيفاش؟ كلشي واجد. مسرحية تاع القرعي. هيا نمشيو. تويتر الذي لديه قضية وطنية والذي لديه رسالة وطنية مكانها الطبيعي هي تويتر. جاوبني، مازال ما جاوبتيش. انا ما فهمتش واش انت كدير راسك ولا. اذا كان المكان الطبيعي للوطنيه هو تويتر وانت تقدم نفسك شخصا تدافع على القيم وفلسطين وغزة وكذا، لماذا تاتي الى تيك توك؟ كتمارس داك الشيء في تيك توك، في تويتر، وفي تيك توك كتجي تسترزق، تدي الهدايا، تدي la part في الهدايا اللي كتعطى لخوتك، خوتنا حنا كيعطيو المغاربة لخوتهم. يا قندع بن زندع تويتر الذي الرؤساء فيه والزعماء فيه والحكومات فيه اش دار حنا الرؤساء؟ اسعد الشرعي، حنا ما بغينا نهضروا لا مع الرؤساء ولا مع الزعماء، حنا بغينا بحالك انت. دابا انا غادي نمشي غادي ندير تيك توك باش يتبعني انا بايدن. لا لا لا، انا ما بغيتش يتبعني بايدن او ماكرون او لا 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 لا، انا على قد الحال، فهمت؟ انا بحالك، تبعني انت، نخليك واحد 3 ايام 4 ايام عاود دير فيديو اخر ودير فيديو اخر وتنسى فلسطين وتنسى غزة. هذه مؤامرة صهيو سعيديه، فراسك شي؟ هذه مؤامرة صهيو برنوسيه، ونجحت فيها، خليتك تسمع كاع ما كتهضر على غزة، لان لو كنت كتهضر على غزة كنت حررتيها صافي. وانا خفت غزة تحرر، انا خفت تحرر غزة وقلت لا والو، هذا المسخوط هذا خصني نشغلو. ايوا عيط لي ناتان باباهو، عيط لي هذاك ناتان بياهو، قال لي البرنوسي شوفنا مع، ماشي برنوسي، برنوس، قال لي برنوس شوف مع اسعد شغلو شوية، لا هي على ما نساليو الشغل ديالنا. لا حول ولا قوة الا بالله. بعض الرؤساء ينزلوا قراراتهم فيه مثل ترامب، يعني قوة تويتر. أقول لكم أنا الفترة الأخيرة أصبح اسمي أنا أسعد الشرعي يدر فلوس، لأنه واضح الآن اكتشف غادي يوقف له قلبه ولاد عمي، قلبه غادي يوقف. عرفتوا علاش؟ ما يحملش شي واحد يدير معاه شي فرنك. هذوك اللي كانوا كيديروا الفيديوهات ديالو كان كيضربهم بال strike، اللي كيديروا اللايفات ديالو كيضربهم بال strike. دابا بغى يقول للناس علاش راكم تهضروا عليا باش كانت الفيديو ديالو كتشاف. اسعد الشرعي، اسمع المغاربة راه عارفين سعيد برنوس. سعيد برنوس ملي كان كيدير الملايين ديال المشاهدات كان كيتكلم في الكره، كيتكلم في السياسة المغربية، كيتكلم في البرلمانيين، كيتكلم على المغرب والجزائر، كيتكلم على السي عبد المجيد، كيتكلم على شنقريحه، فهمتي؟ انت راك جيتي دابا واحد القنطرة ديال السيمانة وغندوز عندك يجيب لك الله زعما باننا كنديروها بالعاني. انت دابا الا بغيتي ما ياكل معاك حد الخبز، ولا انا فيسبوك والله ما بقيت كنحط فيه الفيديوهات هذه تقريبا واحد شي 7 ايام ولا ما حطيتش فيديو في الفيسبوك. وفي اليوتيوب كنحط دابا نهار مسير كنحط لايفات، ما كنديرش فيديوهات. علاش؟ بسببك انت. دابا انا راني ضايع بسببك انت. علاش راني شديت معاك غنان؟ فهمنا؟ شد معاك غنان. ما من الاخر انا كائن عنيد هكا. سير قرا على بني ورياغل، كاين واحد الكتاب نتاع دافيد هارت سميتو بني ورياغل، شريه، اشتريه يا اسعد شرعي، اشتري كتاب دافيد هارت، واحد الانثروبولوجي امريكي سميتو دافيد هارت، الكتاب سميتو بني ورياغل، غالي شوية، ايوا غالي، كيدير تقريبا 100 ديال الاورو، ماشي داك الكتاب ديال 70 درهم ولا 7 دولار ولا لا، كيدير ما يقارب 100 الاورو. وعلاش؟ لان بني ورياغل غالي انا عمي، ماشي ديال 4 فرانك. بني ورياغل خصك باش تقرا بني ورياغل تحط الفلوس باش تفهم بني ورياغل. بني ورياغل واعرين، باش تقرا وتفهم بني ورياغل خصك تحط الفلوس صحيحه. اقول دعاء بن زندوع، اذا خلص شوية نتاع الفلوس وشري الكتاب باش تفهم علاش سعيد برنوس راه شاد لك هكا. اي بالله سير، انا ما محتاجكش انت باش ندير انا الفيديوهات واللايفات وكذا. شوف مع العلم انا نقول لك واحد الحاجة اسعد الشرعي، سجلوا هذه مهمة الاخوان. مع العلم لو اردت اني ندير عليك فيديو انت وحفيظ الدراج، ندير عليكم فيديو غادي يجيب لي 10 المليون المشاهدات، اقسم بالله العلي العظيم. عندي السيناريو في الراس وعندي المادة في التليفون ديالك انت وحفيظ الدراجي، نفس التهمة، ولكن ما نديرهاش لان انا انسان متخلق، ما كنتكلمش مسائل الشخصية ديالك وديال حفيظ الدراجي. فهمتيها ولا ما فهمتيهاش؟ نزيد نشرحها. لو اردت يا اسعد شرعي اني ندير فيديو يجيب 10 مليون مشاهده والفضيحة ديالك تكون بجلاجل وبغلاغل وبجلاجل وبقلاقل، لان ما يجمجمو يغمغمو ويقمقمو ويقلقلو، يقمقمو. اسمحوا لي نعاود نشرح مزيان ياك؟ لا، ولكن ندير réaction ماشي تشوفوه، ندير عليه الطنز من عمي، ندير عليه الطنز هو وحفيظ الدراجي، ولكن لا، ماشي هذه المعركة ديالي. انا المعركة ديالي ماشي المسائل الشخصية نتاع الناس، انا المعركة مع داك الشيء اللي عندك، qu'est-ce que tu dégages، مع سبق الاصرار والترصد، ما نقيسوكش المسائل الشخصية ديالك، المسائل الشخصية كتبقى ديالك. صافي يا اسعد الشرعي. اذا لو كان فعلا الغرض نتاعنا، ونهضر على راسي، مادي بحت 100%، والله حتى كون عريتك اسعد الشرعي وغادي نضرب 10 المليون ديال المشاهدات، وداك الشيء اللي غيجي الادسنس ما غنعطيك منه حتى فرانك، حتى تصيفط لي رزقي اللي كتسالك. انا كتسالك اسعد الشرعي، تكلمتي عليا ودرتيني في المادة واحد الفيديو جبتي 600,000 مشاهده، قلنا شحال ماد الفلوس، علاش ديرني مادة؟ انا قلت لك ضرب معايا. اي دابا ما خصناش نهضروا على الناس سواء تضامنا ولا انتقادا ولا، لان الا هضرنا عليهم غنتسماو كنسترزقوا بهم. هذا هو الفهم ديالك. ايوا ردي الفلوس انا عمي، صيفط لي الفلوس اللي ديتي على ظهري في ذاك الفيديو. الامور ان هناك جهات تدعم من يسبني، هناك جهات تدعم من يسبني، من يسب سعد الشرعي تاتي اسود وتاتي ورود. هو ملي كانت كتجي الاسود والورود ملي كنتي مزيان وما داخل سوق راسك وما كتدخلش مع المغاربة، علاش ما قلتيهاش؟ لماذا لم تقل يا اسعد الشرعي ان ثمة من يدعمك حين كنت في ود وسلام وتآخ مع المغاربة وغادي معهم في نفس الطرح ونفس الخط، لما كففت اذاك عن المغاربة وكانت كتجي الهدايا في ذاك المنصة ديالك يا اسعد الشرعي، كتجي هدايا لك انت يا اسعد الشرعي. انا شفت هدايا، وهدايا فخمة ديتيها على ظهر المغرب والقضايا نتاع المغرب. اذا انت مطالب الان انك ترد للناس فلوسهم، لان الان انت تستهجن هذا، انت الان تستهجن هذا الامر. اذا رد للناس فلوسهم. تمام. وهذوك المغاربة اللي كانوا معاك واللي كانوا كيعاونوهم المغاربة الاخرين، انت كنت كتدي معاهم نسبه ديال 30%، 30% من الارباح كانت تاتي اليك انت. لماذا لم تقل هذا لجمهورك حتى اليوم عاد قلتها؟ العبريت المسيخيط، لماذا؟ تسدات البزبوزه، تسدات. ايوا شوف، ما تقولش بان ثمة من يدعم من يسبني، لا، قول ما بقيتوش كتدعموني يا مغاربة. لا والله شتي فرانك. علاش؟ معاك البرنوسي، البرنوسي حازق، البرنوسي ما عنده ما يعطيك، البرنوسي حدو يجلس معاك وانت كتنطق هكذا وانت ديالك هكا. عبد الله هو جا، وعبد الله حتى هو تما جالس هكذا، واسعد الشرعي انت كتنطق في الفراش وهما كينشوا عليك. هادشي اللي يقدروا يعاونوك المغاربة اللي يبقاو معاك، كيبكيو عليك، يشكيو عليك، يطيبوا لك خاطرك غير بالشكا والبكا. انت بغيتي يا اسعد، هذيك اسعد الشرعي، انت بغيتي تدخل لواحد المجال اللي المغاربة كيقولوا لك لا حبس. المشكل ديال رفض التطبيع من قبول التطبيع مشكل مغربي مغربي. كاين مغاربة رافضين التطبيع ونعرفوهم، اصدقاء ديالي نعرفهم، وكاين الناس اللي مع التطبيع وكيوقعوا نقاشات في المقاهي ونقاشات في الاندية ونقاشات في التيك توك وفي الفيسبوك عادي. ولكن تجي انت باش تحاول تشحن هادو ضد هادو، قلنا لك لا. سهلة سهلة اسعد القراي، سهلة سهلة، غير هادي. شوف ديرها في راسك الان وقول اسيدي من هنا الفوق ما كاينش نقاشات المغربية المغربية، ما ندخلش فيها، ما سوقيش، ما سوقيش. انا في المغرب ندافع على المغرب، ندافع على المغاربة، مزيان، الله يعاونك. انت كتقول بانك امنت بالعدالة ديال القضايا المغربية، مزيان، شكرا، انا كنسالني شكرا. واحد اخر بغى يدعمك، بغى يعرض عليك، بغى يوكلك، بغى يشربك، الله يعاون. ولكن داخل لا. صافي، اذا ما تبقاش تشكي يا ابن عمي، صافي ما تشكيش مع والدي. يلا. وتاتي هناك داعمين كارهين لي، فبالتالي اي واحد كارهين لي دابا يحاول ان يقنع نفسه ان ثمة من يكرهه. ها اسعد الشرعي، اسعد الشرعي، لا احد يكرهك ولا احد يحبك. انا هادشي ديال الكره والحب الافتراضي ما بغاش يتفهم لي انا، والله ما بغيت تفهم لي انا، هذا ما بغاش يتفهم لي. واش متيق راسك ان الناس كتحبك هكذا كتحماق عليك؟ راه كيحماقوا على باطمه، كيحماقوا على ايمن الريحاني، كيحماقوا على اسعد المجرد، كيحماقوا على اكشوان اكنوان. والله الا كاين اللي كيحماق على اكشوان اكنوان بالله، على نزار السبيتي، على هذاك ديال فاس، داك اللي كان بوليسي سميتو هشام الملولي، هذاك سميتو العبط والعبث، ما كاين لا حب لا كره. الانسان العادي لا يحب احدا ولا يكره احدا. وشنو كاين؟ كاين الناس اللي كتجيك على الخاطر وناس ما كتجيكش على الخاطر، هذه كتفق معك. هذا المعنى اللي خصو يتقال. اما نحبك انا ولا نكرهك اسعد الشرعي، انا كنقول لك انا والله ما نكرهك والله ما نحبك، عادي جدا. صافي نجيك واش نقول لك الراي ديالي انا، الراي ديالي انت كانسان هكذا كدير محتوى تيك توكي، الراي ديالي انا انت ما دخلتليش خاطري من النهار الاول، ولكن المسائل ديالي ما بغيتش نبارطاجيها مع الناس ولا نقولها للناس ولا نأثر على الناس، ولا اعتبرتك منصة بحال الجزيرة. صافي بحال الجزيرة، بحال منصة كيطلعوا تما المغاربة كيديروا مناظرات والمناكشات والمناكفات والمعاضدات والمقامشات، شت فيا شت فيك، بحال واحد البرنامج ديال اتجاه معاكس عادي. واش غنحب فيصل القاسم غنكرهو؟ لا صافي، كيدير داك الشيء ديال شد عليا نقطع عليك. الاخوان كيطلعوا تما نحترمناهم، ودابا المغاربة اللي غيطلعوا تما يناقشوا مع مواضيع اخرى، انا ما غاديش زعما نكرههم ولا، ولكن غنضحك على هذوك اللي غيطلعوا يشكيو ويبكيو، غنضحك ما حتىش بعدك. ما بقيتش غنتفقس الاخوان، انا كنقول لكم ما بقيتش غنتفقس انا، خاص ما نشوف شي حاجة يعني متحكره عنده غنجي نضحك عليها. ما ديروش الفضيح، ما ديروش الفضيح، ما نضحكوش عليكم، ما نسب ما نعاير ما نتعصب ما نعاطي، غادي نجي نضحك، خاصة اذا كرر داك الشيء ديال كذا هكذا. ما درناش حنا مع خوتنا صاحبي، انا مع خوتي مغاربة خوتي وواحد العلاقة في شكل بيناتنا صاحبي وكذا وهذه، اقسم بالله شي نهار ظهري كيتعوج كيتعوق وما نقدرش ندير داك كنتعوق شي مرات، كنكون عيان كنكون غير ندقدق وما نديرهاش. علاش كنحترموا الناس اصاحبي؟ هو ما احترمكمش، ايوا انتم بقيتوا تما داركم الاهانة النهار الاول، دابا الثاني مزيان مزيان مزيان، الله يعاونك اسعد الشرعي بالله. واش غير بالنصي؟ خذ راحتك. هيا يسبني او يتهجم علي سيجد ان هناك هدايا وان هناك امور، وخصوصا اذا كانت منصته قوية. هذا الشيء اصبح بلاتي. شكون هذا اللي منصته قوية؟ دابا على بالك كتدق اسعد الشرعي على سعيد برنوس. ها اسعد برنوس، انا نجيك الصراحة اقسم بالله من نهار بديت كنهضر عليك والله الا نقصوا الهدايا، والله العظيم نقصوا الهدايا. بالعكس في مواقف اخرى خدينا اخويا اسود وخدينا كذا كيف اسعد الشرعي. واحد النهار ديت شي 3 ولا 4 الاسود، كنت كناقش سعيد بارسا ماشي انت، لان لو كان دابا انا كنتصور لو كان كنت كناقشو هو اسعد الشرعي ويجيو شي 3 ولا 4 الاسود، هذا مع راي مغربي كيقول اخوتي هذا كيحماق على الفلوس، اقسم بالله الا كيعبد الفرق. التحليل النفسي نتاعي اقسم بالله فاطمة الزهراء ما جا، اقسم بالله اخوتي الا كيعبد الفرق. هذا غتلقاوه اكبر بخيل. واش صاحبي تمشي واش صاحبي انت الناس كتسترزق صاحبي؟ ها المقارنة اللي خصك دير اسعد الشرعي مع سعيد برنوس. سعيد ابرنوص الذي تتهمه منصة كبرى ويسترزق من تيك توك الهدايا، غادي نسمعها لكم دابا. كاين 3200 صديق وصديقه مشكورين جميعا على انهم يتبعوا معايا. هذا الهضرة قلتها الاخوان وسمحوا لي غنعاودها، كاين شي وحدين غنكون طلعت لهم في الراس بها، معليش اخوتي صبروا معايا لان خصني هذه الهضرة توصل لاسعد الشرعي. سعيد ابرنوص اسعد الشرعي الذي تتهمه بانه مسترزق وكذا وكذا وماشي وطنجي وماشي وطني وكذا وكذا، حيت ما مشاش لتويتر، عنده في التيك توك يدير لايفات، اللايفات نتاعو كتجيب 2 ساعات، 2 ساعات ونص، 3 ساعات، المهم اقل live ساعة ونص. هاد اللايفات يا اسعد الشرعي يتم اخذها من طرف مغاربة لا اعرفهم، اقسم بالله لا اعرف احدا منهم. كيقطعوها يا اسعد الشرعي وكيديروا قنوات ديالهم في اليوتيوب وصفحات في الفيسبوك. انا حسبت 16 قناة، 16 اللي حسبت، اللي شفت يمكن اكثر، اللي شفت انا 16 قناة كتشتغل في المحتويات نتاعها على اللايفات نتاعي. هاد 16 قناة يا اسعد الشرعي غندير معاك تقدير ديال live واحد كياخذوا منه 4 5 تاع المقاطع، كل مقطع غادي يجيبوا معاه واحد 3 4 5 ديال الدولار، يعني في ال live الواحد كيجيبوا 25 دولار. 25 دولار ما كيتخلصش فيها الاستاذ في المغرب اسعد الشرعي. الاستاذ في المغرب ما كيتخلصش 25 دولار، الدولة ما كتوظفش الاساتذة 25 دولار، هذوك اللي يلاه بداو. وسعيد ابرنوص كيخدموا مع ناس كيسترزقوا على راسهم وعلى عائلتهم بما يقارب 25 دولار في اليوم الواحد. ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، 16 واحد اسعد الشرعي. ضرب الحساب ديال 16 واحد 25 دولار في النهار، ضربها في الشهر وشوف الحساب نتاع سعيد ابرنوص باللايفات نتاعو شحال كيوكل نتاع الانفس في المغرب، شحال من منصب شغل. وانت اسعد الشرعي، انت يا اسعد الشرعي تضربهم بالعقوبات وكتطير لهم القنوات وتحاربهم في رزقهم. انت المسلم والاسلام والعقيدة والاخوان، انت تضرب اخاك المسلم في رزقه، مع العلم ان القناة ديالك كتجيب لك الفلوس، واللايفات كنت كتدي الفلوس وكتدي الهدايا وكتدي نسبه من الهدايا اللي كانت كتعطى لخوتك الاخرين المغاربة. شنو خوتك؟ عاود قلت لك اللي كيعطيو المغاربة لخوتهم المغاربة. انا قلت لك انت اغبى مما كنت اتصور، اغبى مما كنت اتصور. واللي عاود يقول لي اسعد الشرعي ذكي نسبه، لان لو كان ذكيا ما كان ليدير هذا الفيديو، لانه في هذا ال live سعيد ابرنوص غسلو وصبنو، ومنين ما جاني صبنتو. اذا اعود واقول يا اسعد الشرعي، ابنت فعلا على انك انسان مادي 1,000,000%، ماشي 100%، 1,000,000%. كتحماق على الفلوس، كتحماق على الفرنك. هذا الفيديو ما يمكنش ديرو لو لم تكن كذلك، لو لم تقطع عنك البزوله نتاع الادسنس في اليوتيوب ونتاع الدعم في التيك توك. ومازال ما شتي والو، هذا الشيء مازال ما شتي والو اسعد الشرعي، هذه البداية مازال. اذا ملي تكلم على الارتزاق والاسترزاق قول لهم اودي بان واحد المغربي سميتو سعيد ابرنوص، ماشي سعيد ابرنوص بالمناسبة اخوان، راه شي مرات كتجيني ديك الانانية، علاش؟ لانني كنواجهو هو راس راس، ولكن الراي المغربي كذلك مشكور، ناس كتاخذ الفيديوهات ديالو كيديروا حاله في الفيسبوك وفي اليوتيوب. ياسر كولايور هكا جمال الموضوع اصبح حامض. اخويا جمال الله يعاونك، خويا جمال الله يعاونك، الله يعاونك اخويا جمال، خذ راحتك اخويا، سمح لنا عذبناك معنا، سير حتى ضرب شي دوره نتكلم في شي موضوع حلو ورجع، no problème، ما عنديش مشكل. تمنى كذلك يعني واحد العدد نتاع المنصات المغربية، ولانهم مغاربة فعلا ما يرضاوش يتابعوا خوتهم بال strike بالضرب. كمال باش ما نسموه كمال، ياسر حقا ماشي ياسر، الياس والملكة، واحد العدد نتاع الاخوان انا كنشوف وكنصادف في الفيديو نتاعهم هكا. يعني شحال من مغربي كياكل خبز مع المغاربة، راه على هذا الحساب هذا غادي تكون واحد 80 حتى 90 قناة بين اليوتيوب والفيسبوك. الحمد لله يا ربي وشكرناك، الحمد لله يا ربي وشكرناك. كيجي واحد باش يدير مشروع نتاع قهوة كتقام له مليار كيخدم فيها 10 الناس، اكبر قهوة كيخدم فيها 10 الناس، شحال راس المال؟ مليار. سعيد ابرنوص راس مالو غير الهضرة وال recharge وال réseau، ومخدم حمدتك يا ربي وشكرتك، يا ربي ديرها في الميزان المقبول، ويا ربي تدرج عليا كاع الشرور ديال العالم، يا ربي يا رحمن ويا رحيم. وحمدتك يا ربي وشكرتك ما عرفهمش وما بغيتش نعرف دوك الناس، باش ما نحسش شي نهار بانني امن على احد ما. خايبة، احساس خايب، ولكن حمدتك يا ربي وشكرتك. 16 عائلة، عرفتي شنو هي تخدم 16 عائلة وانت ما عارفهمش، انت ما عارفهمش شكون هما وشحال عندهم دولاد وفين عايشين، منهم اللي في بلايص صعبة في المغرب. واحد كان خدا لي واحد النهار واحد الفيديو تواصل معايا من تونفيت، من تونفيت، وما ادراك ما تونفيت يا اسعد الشرعي، من تونفيت في خنيفره او في ميدلت، اعتقد ميدلت. تواصل معايا دار واحد الفيديو، دا واحد البركة مسكين، ومعيط لي كيقول لي سعيد راه بغيت ما عرفت كي ندير، واش نصيفط لك حقك ولا نصيفط لك شي بركة. قلت له سير بعد عليا، سير اخويا، شحال غتطلع تما كاع وشحال غتعطيني وشحال غتجيني؟ شي 10 مليون، واخا نقول لك قسم معايا، شي 100 مليون نقول لك قسم معايا. اخويا انت خويا رفيق العز، انت خويا شحال غتجيك تما كاع؟ تجيك واحد 700 درهم 800 درهم، داك الفيديو كنشافو بزاف دار ملايين المشاهدات، شحال جاتك كاع؟ 1000 درهم، هي 1000 درهم اخويا بصحتك. وقلت له شوفوا دي الفيديو اللي بغيتي وخذ اللي بغيتي. Bon هادشي باش نعطي الدرس لهاد القراية هذا. معروف بالنسبة لي، وهذا الشيء يفسر لكم لماذا على مدار الساعة اسمي لا ينقطع، اسعد الشرعي، اسعد الشرعي. لا ينقطع لانك حاضر ابن عمي، لانك حاضر. كدير فيديو من الوجه الحسن، كتشكى وتبكي، كدير فيديو live مع شعيب، كدير الطيب شطيطين، راك حاضر. وكاين تما المغاربة وكيشكيو لك ويبكيو لك، وانت مشيتي تصلي 40 دقيقة، خصنا نهضروا عليها ضروري، نضحكوا شوية. البارح تمطقتي في الفراش ودرتي بحال هكا وهما كيشكيو لك وكيبكيو لك، خصنا نضحكوا. سي انا اش غدير دابا؟ اش غدير؟ راه هاد النوع د المشاهد ما شفناوش، حنا ما عمرنا شفنا شي مغربي كيتكسل على المغاربة، ما عمر شفناها. انا ما عمر شفت. شكون كمال؟ شكون الاخوان اللي كيديروا الكاميرات؟ ياسير، شكون؟ قولوا اللي كيطلعوا بالكاميرات وكيهضروا. عبد الله نفسه، عبد الله كيدير واحد الحاجة اخرى، كيدير live وكياكل، كيدير live وكيقشقش. ما علينا، هذه كنفوتوها هذيك خونا، ولكن ديرها انت ما نفوتوها لكش. شكري، الياس، مواطن، او انت اسعد الشرعي كتمطق وفين؟ في بيت الطاعة. كون كنتي غير كتمطق في الكرسي كنديروها شي مرات كنعياو، ولكن في الفراش والدلالة نتاع الفراش وداك الشيء اللي قلتي نتاع بيت الطاعة، وهذوك اللي معاك ما فهموش ال message يهبطوا ولا يقولوا لك اش كدير، وكانت تما معاكم سيده. ها انا قالوا لي داك السيدة هضرت معاك في ذاك الموضوع، قالوا لي، ولكن منه هو كراجل كترضى راسك انت كراجل تمطق معاك تما النساء تما، وانت شايف بان النساء كيتفرجوا فيك. هذه رجله دابا منك اسعد الشرعي، هذه رجله انت في الفراش في بيت النعاس كتصور راسك وانت شايف بان كاين النساء كيتفرجوا. انا زعما وكتقتلوني كتهضروا على الاخلاق. ايه الاخلاق القيم، يا سلام عليكم، ده انتم متخلقين قوي قوي، ده انتم كلكم على بعضكم اخلاق. تاركين غزة وتاركين فلسطين وتاركين كل شيء. ايه بلاتي، شكون تارك فلسطين وغزة اسعد الشرعي؟ علاش كتضرب راسك؟ الكائن البغلولي، علاش؟ لماذا تضرب نفسك بنفسك؟ اش قلت لك انت راك اغبى انسان، انا دابا كنشوف بانك غبي جدا. بلاتي شنو الثانية هذه؟ نقولوا اسعد الشرعي، اسعد الشرعي. هذا الشيء اصبح معروف بالنسبة لي، وهذا الشيء يفسر لكم لماذا على مدار الساعة اسمي لا ينقطع، اسعد الشرعي، اسعد الشرعي، تاركين غزة وتاركين فلسطين تاركين. دابا شكون تارك غزة وشكون تارك فلسطين؟ عبد الله الا ما قول لي الغبي العبيط، انا قول لي الله يرحم ليك الوالدين، شكون خلى غزة وفلسطين ومشى يتسارى؟ شكون خلى غزة وفلسطين ومشى كيسمع الشكا والبكا ديال المغاربة من خوتهم المغاربة؟ شكون خلى فلسطين وغزة ومشى كياكل المسامس؟ علاش المغاربة كيديو الفلوس والهدايا في تيك توك؟ قول لي شكون نسى غزة؟ شكون من نسى غزة؟ احنا المغاربة ما نسيناش غزة. انا تفرجت في كمال تكلم على غزة وفلسطين، تفرجت في ياسير في الراي المغربي، اللايفات تحلت هكا، ناقشوا اسرائيل، ناقشوا حماس وغزة وتضامنوا مع فلسطين، ودابا اللايفات هكا المغاربة. انت ما تكلمتيش يا اسعد الشرعي، انت اللي فرعتي الكاف ديال العالم ذاك المرة، شفتك ما غبرتي يا اسعد الشرعي. اذا شكون اللي schizophrène؟ من المريض بمرض انفصام الشخصية؟ انت يا اسعد الشرعي، مريض بانفصام الشخصية يا اسعد الشرعي. زيد كل شيء، وقاعدين يقولوا اسعد الشرعي، اسعد الشرعي، اسعد الشرعي. ليش؟ لانه في فلوس. تقول له غزة يروح يتكلم عن غزة، والله ما يجي ولا والله ما يتكلم على غزة بالله. اسعد الشرعي يتكلم على غزة، والله ما يتكلم على غزة بالله. يخرج يتضامن مع غزة، والله ما يخرج يتضامن مع غزة. يهز الراية نتاع فلسطين ويخرج الشارع، والله ما يهزها، والله ما يخرج. اسعد الشرعي يديرها، والله ما يديرها. علاش؟ وشنو كيهمو؟ جاوب على السؤال اسعد الشرعي. انا قلت لك انت ابغل من التبغليل نفسي. اثبتت فعلا انك غبي، تضرب نفسك بنفسك، تسطح نفسك بنفسك، تصفع نفسك بنفسك. بنتي لي بحال التبونيين، ديما سبحان الله ملي كنشوف شي تبوني كنلقى كيقلق براسو، لا انت تمرمقها مع نفسك، مع حنكك. سير اسد يتكلم عن اي قضية. عقدوا الراي المغربي، عقدوا الراي المغربي. يا بغلول، الراي المغربي تلك زوجته، هذوك فلوسهم يا بغلول، يا اسعد يا قرعي، يا اسعد يا غبي يا عبيط. الراي المغربي تلك زوجته، احبته وتشلطت فيه، انسان كاريزما، beau gosse، حطه، هده، جاي داير راسو هيبة، شلطات فيه، عجب بقات كتدي صيفط الكادويات، تكاتبوا في ال privé، جاب لهم عطاها الرقم د واتساب، تواصلوا في الواتساب، بقات كتضربوا بالسبوعه، لا باس عليها اسعد الشرعي، لا باس عليها، الله يزيد لها ويبارك لها. واش فهمتي ولا ما فهمتيش يا قزيع بن كنزيع؟ عقدوك السبوعه هذاك النهار ديال الراي المغربي، هذيك مراتو يا قزع، هذيك مراتو، ودابا راه تزوجوا وداروا اسبوع العسل، وفي ذاك الاسبوع العسل اللي دا فيها 3 اسبوع، حيث اثبت فعلا انه سبع ويستاهل يدي السبوعه، دوز الامتحان بنجاح. ماشي بحال كالشماته، ماشي بحال كقندع بن زندع بن فندع، راه مازال في العسل، الله يزيد له العسل ان شاء الله يا ربي سنوات وقرون تاع العسل مع queen، راه هذيك queen سميتها queen، عندها الفلوس قزيع بن كلزيع، وانت كتاكل فيه من ذاك النهار هو مريض معقد. لطيف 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 لطيف، من ذاك النهار هو معقد، من ذاك النهار هو معقد من الراي المغربي. علاش يدي السبوعه؟ نعاود نقولها لك يا اسعد الشرعي، تلك زوجته، هذوك فلوسهم، باغية تكبر براجلها، باغية يبان بانه انسان يعني تفتخر به، واش صحابك؟ ما بغيتش ندخل لك في المسائل الشخصية ديالك، لان الا دخلت ما غنخرجش. خلينا نحترم. سير. ما في والله ما اسد ولا ورده، لكن اسعد الشرعي على طول تاتي الهدايا، تاتي الهدايا. لذلك انا قلت لكم ملي كان اسعد الشرعي تما وكيضرب، والله الا بقات فيه تحرق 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 فيه، تاكل يا جدك. زيد. انت يا اخي المتكتك وانت يا اختي المتكتكه، اذا حالتكم تعبانة وطالبين فلوس، انا الان اعمل لكم اعلان. انا طالب فلوس، جيب لي الفلوس اللي ديتي على ظهري في ذاك الفيديو اللي دافعتي عليا. ياك منيتي عليا المرة الاولى، المرة الثانية بناقص من الدفاع ديال واحد كيمن بحال هذاك مول الصباط. اخوتي نعاود لكم نكتة الصباط باش تعرفوا هذا السيد هذا والله ما يستاهل، والله ما راجل هذا. سمعوا نكتة الصباط. يحكى ان هذه عاودتها واحد النهار في واحد الفيديو، كاين اللي كيعرفها. يحكى ان واحد السيد عيان، الحالة عيانه، عنده ثلاثة صحاب، هما اربعة، ال groupe فيه اربعة. واحد النهار تعرضوا لواحد المناسبة، نقولوا اسبوع، تعرضوا لواحد الاسبوع، قالوا له يلاه تمشي معنا. قال لهم ودي راه بديت تمشي معنا نقصروا نضحكوا. قال لهم ما عنديش الصباط. واحد قال له عندي الصباط، انا نعطيك الصباط. مشى جاب له الصباط من الدار، عطاه الصباط، لبسوا ذاك الصباط، بقاو غاديين في الطريق الى المناسبة، الى العرس، الى القاعة الحفلات. هذاك اللي عطاه الصباط كيقول له عندك الغبرة، عندك الحجر، عندك واحد الحفرة، عندك تما واحد القلتة الماء، طلع فوق التروطوار، مرضوا حشموا. تعقد مسكين ذاك الولد. ملي خرجوا عاود نفس الشيء، عندك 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 الحفرة، عندك القلته، عندك التروطوار، عندك الحجرة. رجع رمى ذاك الصباط وقرر ما يعاودش يمشي. صافي تعقد مسكين. دازت شي ايام جات مناسبة اخرى، دازت مناسبة اخرى وعاود عرضوا عليه، قالوا له الله معنا. قال لهم ودي لا لا لا. قالوا له علاش صاحبي؟ قال لهم الصباط وكذا، ما خصنيش انا داك السيد فضحني يا صاحبي. قال لهم عطاني الصباط فين ما كان شي قلت عندك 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 عندك. واحد قال له اجي عند عمك انا نعطيك الصباط، انا نعطيك الصباط، الدار الكبيرة وكون هاني. قال له مأكد؟ قال له والله الا كون هاني. جابوا الصباط لبسهم بقاو غاديين. اش كيقول له؟ هاي تما واحد الحجرة ضربها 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 الحجرة ضربها الدنيا هاي، داك الصباط راه ما كيتقطعش، يضرب واحد اللي الماء زطم راه امبيرميا ما يدخل ولا يتفزق ما والو، زطم يصطم راسك زطم، هاي تما الغبرة دخل دخل الدنيا هانيه. فضحوا اكثر من الاخر، فضحوا اكثر من الاول. هي هذه دابا اللي وقعت اسعد الشرعي معايا انا. المرة الاولى جبت لهم قال لهم دافعتوا على امه، قالها المرة الثانية، قالها المرة الثالثة، بناقص رد لي الفلوس اللي ديتي على ظهري، داك 600,000 مشاهده انت استرزقتي على ظهري وعلى ظهر الوالدة. انا غنصيفطها الوالدة هذيك، غنقول هذا رزق الوالدة، واحد المسترزق يماني استرزق على ظهرك، قال لك انا كندافع ثلاثة المرات وانت كتعاود لها. او ما تعاودش تدافع على الناس اصاحبي، لا كنت لا تدافع على احد اذا كنت بهذا المن وهذا صاحبي بارك، ما خصناش بناقص كاع صاحبي، بناقص. اسمح له ما نسمحلوش انا يصيفط لي الفلوس. ياك كيتكلم على الاسترزاق باننا نسترزق عليه حين نتحدث عنه. انت تحدثت عني يا اسعد الشرعي، رد لي فلوسي. وتكلمت على القجع، ردوا فلوسه. وتكلمت على بونيف، ردوا فلوسه. وتكلمت على قاطر، وتكلمت على ياسين، كاع اللي تكلمت عليه ردوا فلوسه. انت مسترزق على ظهور الناس. الم اقل انك غبي يا اسعد الشرعي؟ الم اقل انك تصفق نفسك يا اسعد الشرعي؟ شوشع وديتي له رزقه، شوشع. ها هو قالها واحد الاخ. انت الان مطالب ان ترد دينك تجاه الجميع. شوشع درتي عليه محتوى. ألم أقل أنك عبيط يا أسعد الشرعي؟ والله ما كنت أتوقع أن تكون بهذا الغباء. وما زال إن شاء الله، مازال غدير الأخطاء ودير زنبيض. كنقول لهم في الريف زنبيض، لأن في الريف عندنا الأخطاء عندهم درجات، الدرجة الكبيرة اسمها زنبيض. أعطيكم ضوء أخضر تتهجموا عليها، والله حتى أكون أنا سبب في إسعادكم. والله العظيم يا جماعة أنه من القلب. خلاص أنتم أنا لن يضرني أحد لو جيتوا تكلموا. فبالتالي بدل ما أنه مجموعة معينة تستأثر بالأسود لها الأسود عاود أسعد الشرعي، عاود الأسود أسعد الشرعي. أخي الرأي المغربي عقدتي السيد اصاحبي. هذا راه ساهل، هذا واش بغيتو هي يعتذر ويهبط حطيطه. ايوا قولها لنا صاحبي، دوز لل privé اخويا نقولوا لك تصيفط واحد 4 الاسود وسيفط، اجي من شهر لشهر ونعطيوك الفلوس اصاحبي. قال انت صاحبي بزاف على هاد التقجمير وبزاف على هاد البؤس اصاحبي، بزاف اصاحبي. انت ساهل، انت ساهل، انت ما فيك لا غزة لا فلسطين لا اخوان لا اردوغان. انت قلتي دوز في اردوغان على وديت انك تحافظ على داك الهدايا، رزق شيتها لك. قال لك اسعد الشرعي ذكي، طز يا ودي طز. انا جايكم هذوك اللي كيقول لك طلع تحداه دير معاه مناظرة. مغاربة هما كينشولوا كيتمثل هكذا وكينشولوا كيبكيو ويبكيو تما، وانا كيقولوا لي ديروا مناظرة. شوف انا اللي مبهدل مع اسعد الشرعي يبقى مبهدل اخوتي، انا ما بقيتش كنتعصب داك التبهدل دابا، صافي ولات كضحكني. انتم رضيتوا راسكم تبهدلوا، الله يعاون. اي بالله دير معاه مناظرة ودير دابا شكون انتم؟ انا ما كنعرفش شكون انتم، انا ما عارفش، ما بغاش تفهم لي انا الوسطاء. عرفتي شنو هي الوسطاء؟ واش عرفتوا المعنى الاخر ديال الوساطة؟ ايوا خليكم بعدين صحيح، ما رضاش المغربي يكون المغربي. سير اسمي وعن طريق استثمار اسمي وعن طريق ركوب ترند اسعد الشرعي. هي هي اسمي يا ودي اسعد. دابا علاش هادشي كامل دابا فهمتي؟ المهم خليني من بعد نقول لكم علاش. سير اركبوا انتم، اركبوا الترند انتم، انا اعطيكم ضوء اخضر تسبوني، اعطيكم ضوء اخضر تهاجموني، انتم اللي حالة. يلا البرنوس، يلا هذا كيضرب عليك البرنوس، كيقول لك البرنوسي انت الحالة ديالك ضعيفة، ما كتعاوني لا بالورده لا بالاسد لا والو، راك محمسر، القضية محزوقه. اذا شوف دوز لهاد الجهة وبقى دير عليها. واش دير انت لاباس؟ راه كيقول لك خصك دير لاباس على ظهرك. تعبانة انت. انت اللي هو حالتكم المالية متعبة، انت اللي انا باش كيعجبني اصحاب الشرعي ولا ملياردير. مولا سمول، شكرا مولا سمول. ولا ملياردير مسخوط كيتكلم السيد صافي دار لاباس، تناسب مع روتشيلد، فهمت؟ جوج بنته الولد ايلون ماسك، السيد دار لاباس مسخوط. كيقول الناس دابا انتم حالتكم تعبانة. اي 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 اي، ما قالها لنا اخنوش، ما قالها لنا الشعبي هذاك مولا، ما قالها لنا الصفريوي، ما قالتها لنا مريم بن صالح، ما قالها لنا حكيم زياش، ما قالها لنا سميتو مسكين هذاك حكيمي خانزين فلوس، خاين نصيري. ما عمر قالوا لنا اخويا انتم الحالة ديالكم تعبانة. انت غا قزع بنو كزع بنو بوزع كتكلم سامسي داو لك غا فيديو في اليوتيوب وليتي دابا لاباس عليك. انت قلبك غيوقف بسبب الاسود ديال الراي المغربي، ودابا ولات الحالة ديالك ماشي انت اللي تعبانة اصاحبي، انت حالتك تعبانة، انت شي حيح. وسيدي ربي باش ما يبقاش، الحمد لله يا ربي وشكر لك. اقتربت ساعتك في هادشي تاع المغرب، والله ما تحاولش تقنع راسك بانك غادي ترجع مازال دير لاباس مع المغاربة. شوف، لا تحاول ان تقنع نفسك انك مازال غدير لاباس مع المغاربة، لا اعتقد، لان اليوتيوب المشاهدات غتنقص، راه بدات كتنقص بزاف. في التيك توك ما كاينش داك الشيء ديال الهدايا اللي كنتي كتدي. ايوا كون كنتي بقيتي مزيان مع الراي المغربي يطلع عندك وتجي queen الزوجة ديالو الماسون ويعجبها راجلها محمر لها الوجه وتضربو بالسبع وانت تدي 30%. اش كيقول لك؟ انت مبجغل، انت ماشي ذكي. شوف، حتى الا لقيتي الدعوة كذا شوف مع الراي المغربي، الا تصالح معك الراي المغربي ويطلع عندك تقدر دير لاباس. الطريقة الوحيدة اللي دير بها لاباس، اما تكل على البرنوصي ولا على الخرش ولا على ابو هيثم، ما يعطوك والو مساكن هذوك محنسرين. ايش غدير؟ عبد الله حتى هو راه داير دابا قناة في اليوتيوب، حتى هو يروج لنا اوراق مزيان بصحته الله يعاون، نحن لا، ولكن ما تكلش عليهم يصيفطوا لك الهدايا. اي والله. اما الاخوان الاخرين والاخوات الاخرين، فاذا الحل الوحيد اللي بقى لك هو مع الراي المغربي. شوف معاه، ربما يوصل معك لشي حد. قاعدين في تويتر ما عندكم شيء. اذا رايتم انه الخوض فيني وفي ركوب موجه اسعد الشرعي سيكسبكم شيء، اركبوا وهاجموا وتهجموا وقولوا عني كلام، قولوا اي حاجة، الفوا الفوا الفوا، زيد الفوا وقولوا ما تشاءوا. المهم عندي يا جماعة انكم تكسبوا عن طريقي انا، واكون انا السبب من اسباب الرزق، ان الله سبحانه وتعالى يرزقكم عن طريق هذا العبد الفقير. انت اكبر، خلي ربي في اتساع، انت اكبر قاطع للارزاق انجبته البشرية. انت اكبر قاطع للارزاق، انت المغاربة كياخذوا فيديوهات نتاعك وكتضربهم strike وكتضربهم بالعقوبات وكطير لهم قنوات اللي فيها 100,000 95,000 120,000. انت اكبر قاطع للارزاق. ما تتكلمش على ان سيدي ربي غادي يرزق، والرزق اللي غيجي من عندك انت يا ربي ما تكتبوا ليناش، يا ربي يا ربي ما تكتبوا ليناش. الله سبحانه وتعالى عن طريق انت بالنسبة لي موضوع باش ما تعطيش قيمة لراسك كثيرة. درتها على بونيف، جبت عليه تقريبا واحد 10 ايام ولا سيمانه، درتها على حافظ الدراجي مازال كنهضر عليه، ولكن مسائل الشخصية ما نهضرش عليها. هذيك القضية ديال تركيا ما نهضرش عليها باش ما يسحبوش كنستناو غنطنز عليه، ولا مواضيع الشخصية ما كنتكلمش فيها، لا ديال حافظ الدراجي ولا ديال انت اسعد الشرعي. داك التسلل اللي وقع في هذاك ما نهضرش عليه، ما تخافش، انا ما كناقش داكشي، انا كناقش المسائل اللي هي مهمة. زيد ذكر اسمي وركوب موجتي انا، كلكم حتى الذي تحبوني، حتى الذي تحبوني دقوا. يلا البرنوصي، يلا البرنوصي، يلا ركب مع راسك البرنوصي. وشكون اخر؟ المهم اللي كيحبوه راكم تما، اللي كيحبوا اسعد ركبوا، قال لكم ركبوا. ركبوا الموجه، خليكم من المثاليات والكلام الفارغ، دقوا وركبوا الموجه والفوا علي تاليفات، اعملوا لكم قصص، بس حاولوا تجيبوا حاجة جديدة، لانه الذي قد سبقوكم قد الفوا قصص خطيرة، وقد انا ما عندي دولة في هذه الدنيا كلها الا وانا عميل لها، ولا عاد مخابرات في الدنيا هذا لو اسعد الشرعي تشتغل من اجلها. انتم تدخلوا لكم في قضايا اخلاقية، تدخلوا في قضايا اخلاقية، قولوا اسعد الشرعي مع واحد، اسعد الشرعي له علاقة. تقرص في ذاك القضية هذيك ديال التسلل، تقرص. المهم انا ما نهضرش فيها، لا ما نديرش داك الفيديو ديال الفار، لا ما تسناونيش نهضر عليها، لا ما نتكلمش فيها. ايوا حبس اصاحبي انت هذا التليفون. ايه يا ودي والله الاخوان ها هي ابدا، هذه ديال لجنة التحكيم. عندك تسحب لك راه شي حاجة ديال شي وحده عطاتني شي cadeau ولا هذه عطاوها لنا في لجنة التحكيم. صافي ها يا مدام، ها باش تاكدي، ها مدام، ها شكرا وامتنان ديال سعيد برنوس ديال المهرجان في توت. هاي واش ما تشوفيها دور تسحب لك راه شي حاجة ولا. كيف قلنا راه كوقع الاسعد شرعي داك التسلل. هو هذا اخي بريو ديما ديالنا دعوه صعيبة في هذا الوقت، راه كلشي كيحط على التسللات. انا نعطيكم الصراحة الاخوان، اقسم بالله حاطين عليا هكا، حاطين عليا هكا، وعارفه شحال هذه كيستناو غير فين نقول شي كلمة ماشي هي هذيك. لصقوا لي التهمة ديال الاخان بانني انا اللي قلت للناس كتبوا اخان. واحد الحاجة اخرى يا ربي شنو هي؟ نسيتها، واحد الحاجة كنت ركزت عليها بغيت نقولها لكم. يعني ملي ما كيلقاو فين يشدوا كاع شوف فين كيمشي، يعني حاطين على اي حاجة ديال هاك ولا هاك. اسعد الشرعي كذا تدخل لكم في قضايا النسوان وهذا ولا هذا، بتكسبوا اموال. شفتي ملي بغى يدوز، يعني يفترض انه ينفي، يفترض انه يقول لا، يقول كذا. المهم ما بغيتش نهضر في هذا الموضوع السياسي. كذب على رسول الله. عاد باقي عندي شيء يا جماعة، والله لن تروا اوفوا مني، حتى الذين تحبونني لا تحبوني الان، اركبوا الموجه وحصلوا لكم زايد ناقص، طلعوا لكم مثل ما بيطلعوا البقية، طلعوا لكم انتم ايضا. لا تخلوهم هم صافي، فوت، ياخذوا فوت. والله بعضهم ما عمري عرفت به شيء، واسعد الشرعي اسعد الشرعي اسعد الشرعي. فانا ارى انكم تركبون نفس الموجه وتكسبون لكم سير، تكرا، سير. يعني انكم تعيشوا فيني وتحصلوا فلوس وبيحصلون غيركم. انتم دقوا، انتم في حل من اي تانيب ضمير او انكم ضمير في انكم تسبوني او تهاجموني عادي. انا عارف ان المسالة كسب، انا عارف ان كثير ما بيهاجموني بس من اجل الكسب. اسعد الشرعي، اسعد الشرعي، يا اسعد الشرعي. دابا غادي نسالي، لان من بعد تغني شمس العشيه، حسيتي براسك يعني وقعت لك شمس العشيه، معليش كتوقع كتوقع. قبل ما توصل لك الاغنية دعني اقول لك ما يلي. اخر واحد يتكلم على الفلوس والاسترزاق والكسب والفلوس هو انت. اخر واحد يتكلم، جيك من الاخر. لو كان شي واحد كيدير لايفات وكيسد الهدايا ولا يتلقى اي هديه وكينتقد موالين الهدايا نقدر نتفق معاه، ولكن انت كتفتح لايفات، ديتي الطرش، ديتي الفيلة، ديتي الخرطوم، ديتي الاسود، ديتي الورود، ديتي جميع انواع الهدايا في التيك توك، ودابا جاي كتهضر على هذا الشيء. عيب اصاحبي، راه ça se fait pas، ça se dit pas، ça se comprend pas. ثانيا، الوجود ديالك في اليوتيوب وفي الفيسبوك لا يمكن ان يفهم الا انه كاين ادسنس وكذا وكذا وكذا. دابا المشكل ديالك اسعد الشرعي جيتي معايا انا في هذا الشيء، وانا هذا الشيء راني قلته للناس من نهار بديت. انا هذا الشيء كنقولوا للناس وما عمر زايدت على شي حد. من نهار بديت انا هذا الشيء كنقولوا ما اخوان، راه تيك توك كيتحرك بالهدايا، هذا c'est un principe كاين في تيك توك. في اليوتيوب عندي الادسنس، في الفيسبوك عندي الادسنس، كنقدم واحد المحتوى كيدخلوا معايا شركات بالاشهار كناخذ الحق ديالي. يعني واضح واضح هذا الوجود ديالي في مواقع التواصل الاجتماعي عنده علاقة مع الفلوس من الاخر. كاين محتوى كنقدمو، كاين خدمة، كاين مادة كنخدم عليها، كنعرق عليها. انا دابا هذا اللايف هذا درتو غير تلقائية بدون تحضير وطلعت عليك. ها حنا حمدناك يا ربي وشكرناك. 3500 صديق وصديقه ما كانوا لي يبقاو معي في هذا اللايف هذا لو انهم ما استمتعوش معايا. اذا je présente واحد le contenu فيه الضحك، فيه les clashs، فيه التقشاب، فيه الطنز، فيه الحطه، فيه هذه فيه هذه فيه هذه. وبالتالي اذا كان من احد يجب ان يحاسبني هو اولا الناس اللي كتكبس لي، اللي كتكبس نهار اللي ما غنعجبهمش ما غيكبسوليش، الناس اللي كتعلق وكتدعي معايا وكتشجعني نهار اللي ما غنعجبهمش هذا هو السلاح ديالهم، ما يبقاوش ولا غيبقاو يكتبوا لي اخان، لان من حقهم يديروا ال feedback. والناس اللي كتصيفط الدعم ما بقاش كيعجبنا سعيد الروس، ما بقاش كيغنى القصو ديالنا، ما نصيفطولوش الدعم، ما نصيفطولو لا طربوش لا هديه لا والو. c'est ça le principe. اسعد الكراي، اسعد القرع، علاش ما تتكلمش مع الناس بهذا ال logique هذا؟ انت ملي كنت كتدي الفلوس امازيغيه، الله يحفظك بنت عمي شكرا، ديك الجن العز. الناس ملي كانت كتدي الفلوس وانت كتدي الفلوس وكتدي ال pourcentage مع المغاربة من فلوس المغاربة كان عاجبك الحال اسعد الشرعي، ودابا ملي تحزقات عليك وليتي كتشكى يا ودي. راه قلت لك راه مازال هادشي دابا غير غيض من فيض، غيض من فيض، غيقطعوا عليك الهدايا في تيك توك، sauf si القرش مع ابو الهيثم يضربوا لذاك عنده تما شي فران ولا boulangerie يبقى يدي من الارباح يبقى يشري الاسود، يقدروا يديروها. البرنوسي ما عرفش الخدمة ديالو ولكن كيبان لي حازق محزق ما عندك ما تدي معاه، واخرون حتى هما ما يقدروش يعاونوك. وبالتالي اللايفات نتاعك غطيح غطيح غطيح. تيك توك ما كيحملش المحنسرين والمعذبين في الارض بحالك انت، ما كيحملش المقرززين والبخلاء بحالك انت. تيك توك عنده الربح، كيمشي مع الربح والرابحه. ايوا داك الساعة دوزو اليوتيوب ولنا اسلحته، ما نهضروش عليها دابا شوية عليك اسعد الشرعي. يا والله حتى تطلب السلة بلا عنب الا ما ندمناك على النهار اللي قربتي تحدى المغاربة وتقول لنا يا روح امك، ونوريوك روح امك وروح امنا وروح ام العالم. تفهم؟ يقسم لك بالله حتى تربى. من الاخر نعلمك شنو هي التبنضد على المغاربة اللي ساكتين انت داير هكا في الفراش، انت اللي ناعس في الفراش والمغاربة حداك تما في اللايف. انا غادي نجيب لهم حقهم، وانا غنجيب لهم الحق لهذوك اللي كانوا كيدابزوا وكيستناو فيك انت 40 دقيقة تصلي. انا غنجيب لهم حقهم، ماشي غير انا، ماشي زعما انانية ولا انا غير في اطار التحدي كنقول لك انا ما نعرف معايا خوتي، انا محزم بزاف ديال الاخوان قالوها لي هكا هكا، قالوها لي هكا المغاربة، الناس العادية والبسطاء والناس اللي عندها لايفات هنا كتحل لايفات هكا قالوها لي. خويا سعيد شي مرات ما كتعجبناش، خويا سعيد شي مرات ولكن حنا معاك فادي. خويا سعيد شي نهار انتقدناك وكذا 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 ولكن حنا معاك فادي. والله ما نعطيو فيك الفك. صافي وجد راسك القادمة اسعد الشرعي. هذا دليل اندحار اندحار اندحار، هذا وغباء وعبط. الاخوان راه 10:15، انا مازال ما تعشيتش، خصني نمشي نتعشى باش نسدوا القضية نتاع العشاء ونعاود نرجع في اللايف ناخذوا les guests. سمحوا لي الاخوان اللي في ال guest، سمحوا لي بزاف. يلاه نسمعوا داك سعد. ليس الا وانتم لن تزيدوا ولا تنقصوا شيء. يلا دقوا. قال لهم يلا دقوا. شوف كيفاش كيتعامل مع الناس، شوف كيفاش كيتعامل مع العبيد. شوف يلا دقوا. دابا هادو اللي كيبغيوها قال لهم هادو اللي كتبغيوني ملي ديروا فيديوهات وكذا ديروا عليا باش ديروا الفلوس. يلا دقوا. ومازال مبهدلين غيمشيو معاه وغيدقوا. ولا سمعوا المبهدلين غيدقوا ابن عمي. اسمع اسمع. شمس العشية أمهل تغيب في الليل. الشمس العشية هذوك كتقول لهم دقوا وحنا غادي تغني لنا شمس العشية كما كتسمع اسعد الشرعي، وحنا غادي تغني لنا اسعد. على ما نجيبوا 2 المليون هذوك اللي كيجيو في اطار ما يسمى بالوساطه، عاد غادي كيتحداك باش دير معاه مناظرة. ما ندير معاهم مناظرة انا. اسعد الشرعي، اسعد الشرعي يجي عند منصة سعيد برنوس يطلب guest، يطلب guest وغادي نقبلو ونسلم عليه ونقول له استنى نمشي نتوضا نصلي، واخا نكون déjà صليت الصلوات ديالي كاملة نصليها، غادي نزيد نصلي الصلوات الاخرى 40 دقيقة، وملي نسالي نجي نلقاه معايا ديك الساعة نناقشو بدون هذا. وشوف وغادي نناقشو وانا منطق في الفراش. هذا فراش l'hôtel باش نساعدكم كنوريكم الدار ديالي، هذا راه l'hôtel. الا المسائل الخاصة ديال الدار ما كتوراش، هذا راني في l'hôtel باش ما سمعتي يا اقزع بن كوزع. غادي ندير قيام الليل وغادي نشد حتى انا الفراش ونتكا ونناقش معاك وندير معاك المناظرة. دابا زدت واحد الشرط اخر، هو انني نكون حتى انا منطق. وهذوك اللي كيجيو كيقول لك تحدى ما تحداك، بارك ما تبهدلوا راسكم، بارك ما تبهدلوا، صافي سيروا صافي، راه كتبهدلوا راسكم اصاحبي، اقسم بالله الا كتبهدلوا راسكم. انا كنشوفكم مدلولين، سعيد برنوس كيشوفكم مدلولين. اللي غيطلع في شي live ويقول بانه سعيد مغربي ويقول سعيد برنوس ولا شي واحد اخر ياسير ولا شي واحد من الاخوان راه اسعد الشرعي كيتحداك علاش ما تديرش معاه المناظرة، انا كنشوفه مدلول، دليل مدلول. شو هادشي اللي الله، هادشي اللي الله. انا كنشوفكم مدلولين، ما غنسبكم ما غنعرفكم، ولكن احتقركم هكا في خاطري كنحتقر اشمئز وغنطنز عليكم ونفتحوا لايفات وكذا وعاود. ربما عاود في ال live الجاي عاود يدير لكم شي تبهديله واحدة اخرى. المغاربة واحد الوقيته ما كانوش حاطين، دابا غنولي كلشي حاط. شتي شنو جبد على راسو المغاربة واحد الوقت قليل اللي كان حاط بحال الصقر الحر، ونعترف له بذلك، كان قاني مسخوط، وشي وحدين اخرين من الاخوان اللي كانوا قانيين كانوا كيردوا البال ديك التفاصيل الصغرى. ولكن دابا المغاربة كلشي غادي يولي قاني في انتظار تكون القطيعة النهائية. هذيك راه مازال ما وصلنا لهاش، مازال ما وصلناش ديال القطيعة المقاطعة النهائية، هذيك مازال شوية، حنا نجيبو بك الوقت. اي والله تسال على خاطرك، يعني حتى تسالي مسالي ترجع سميتو عليه لندن، ديك الساعة نديرو معاك القطيعة النهائية. صافي، هيا bye، بسلامه، bye bye الاخوان، نمشي نتعشى ونعاود نرجع في الليل. يلا تصبحوا على خير، تحية.